الوقت، شوف الوقت ليش الساعة بالضبط؟ 24. انا عليك. ماشي؟ هذا على ما راح بالواقع. ايش الوقت؟ هذا جاء خط رايح. ما لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله يرحمك يابا. فزيت ورا شوية لقيت الدخانه كلش قوية يعني، والبطاله مال الاكسجين تنفجر. فمشيت مسافة يعني، قمت مشيت مسافة، طلعت برا المستشفى. انا كان ببالي انهم طالعينه، لان قلت ما اكيد من جروني طلعوه. بس وراها من طلعت انا متخربط ما ادري بروحي. قالوا كلها بعدها ما حد مطلعيهم يعني، طلعوا كم واحد بس، وكلها ماتت جوا، اختنقوا ونص اختنق ونص احترق. شنو شعورنا يعني؟ المستشهدين الثلاثة شو يسوي؟ يعني شو يسوي؟ يعني غير هم وزير الصحة تعبان، الكادر الصحي تعبان، زين هذا بالآليات تعبان، ماكو يعني فد بالصحة فد موضوع بحظ، ماكو، كله قديم ومنتهي. يعني مستشفى متهالك وتعبان، متهالك بواريه متهالكه. هاي خاصة ابن الخطيب للأمراض كورونا، غير اكو وقاية مضبوطة، غير اكو الصحة تراقب، اكو وزارة تراقب، اكو بيئة تراقب، عن اهمال عند مستشفى تحترق ماكو طفائية. لا اله الا الله.